قصيدة رجال الغد للشاعر محمد رضا الشبيبي. أنتم متعتم بالسودة يا شباب، اليوم أشياغ غد، يا شباب اندرسوا فاجتهدوا لينالوا غاية المجتهد. وعد الله بكم أوطانكم، ولقد إن جاز الموعد. أنتم جيل جديد خلقوا لعصور مقبلات جدد. كونوا الوحدة لا تفسخ النزعات الرأي والمعتقد. أنا بايعت عن ألا أرى فرقة هاكم على هذا يدي. الوفاء حفظكم أو رعيكم، بعد عهد الله عهد البلد. لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة.